السلام عليكم متابعينا الاعزاء، بيع كل شيء مستعمل على التيك توك وعلى الانستغرام وعلى اليوتيوب. اللهم صل على محمد وال بيت محمد. اخواني، اليوم جايب لكم هذا الكاونتر HDF داخل الومنيوم، مرمر مالته كوارتز حراري. تمام اخواني، بهذه السله. هذا الكاونتر اخواني بعده بالشركه، تصفية مخازن او تصفية ديكور. تمام اخواني، بخصم ان شاء الله. بعده جديد، سله هيدروليك، ثلاث رمايد، داخل الومنيوم محشى بالخشب. هو يجي شبه ملكي مثل ما جاي يشوفون اخواني. كاونتر تحفة، بعده جديد. قياسه 2.5 متر في 2.5 متر. اذا كان عندك السنق فوقها شباك، تقدر بالامكان تشيل الملحق مال السنق. فهذا الكاونتر اخواني توصيل راح يكون لبغداد مجاني، موجود توصيل ان شاء الله للمحافظات. ومثل ما جاي تشوفون، الكاونتر يجيك مغلف ومسلفن، بشخط بضرر ترجعه، وانا خادم لكم. فانا جاي اجيب لكم ان شاء الله عروض ان شاء الله راح تكون تعجبكم. مثل ما جاي تشوفون اخواني، كاونتر تحفة، خالي من اي ضرر، ما بي اي شخط، بعده مال الشركة. وراح اخلي لكم الصور مالته والنصبه مالته. قياسه ارجع واقول لكم 5 متر، 2.5 متر في 2.5 متر. تحياتي لكم، اخوكم محمد التميمي. سووا لنا حركة ال explore وتعالوا على الانستغرام واشتركوا بقناته على اليوتيوب.